عدنان عبد الصمد. الكلمة للأخ دكتور خالد شخير. شكرا الأخ الرئيس. في البداية أود أن أشكر اللجنة على الإنجاز هذا القانون وإدراجه بصفة الاستعجال لأهمية هذا القانون. الأخ الرئيس، هذا القانون أو عفوا القانون السابق هو نتاج لما تعرض له المرحوم محمد غزال الميموني وآخرين لم نعلمهم، وكذلك المواطن نهار الهاجري. حنا اليوم أردنا بهذا التعديل أن نحدد من الممارسات السيئة اللي راح ضحيتها بعض المواطنين. الأخ الرئيس، المبدأ القانوني ينص على أن المتهم بريء حتى تثبت إدانته. الداخلية قاعد تستخدم هذا القانون لترهيب وترويع الشعب. اليوم المواطن معروف مكان إقامته، فالداخلية تقوم بالتعسف في هذا الحبس الاحتياطي اللي لا نرى له داعي. أنا حقيقة عندي بعض التعديلات. الأخوة مشكورين، ونحن في جلسة اليوم مطالبين بإقرار هذا القانون بصفة مستعجلة على الأقل كمداولة أولى، على أن تأخذ اللجنة في التعديلات اللي راح نقولها. بشكل عام نجد أن هناك تقليص. ما هو التقليص المطلوب في المدة؟ في المادة 69 التعديل المراد به: إذا رؤي أن مصلحة التحقيق تستجوب حبس المتهم احتياطيا لمنعه من الهرب أو من التأثير في سير التحقيق، جاز للمحقق حبسه احتياطيا لمدة لا تزيد عن أسبوع من تاريخ القبض عليه، ويجب أن يكون هذه الزيادة، ويجب أن يكون قرار الحبس مسببا، ويبطل بطلانا مطلقا أي قرار بالحبس يصدر دون سبب. نعم. ويجوز إضافة: ويجوز للمحبوس احتياطي التظلم من قرار حبسه أمام رئيس المحكمة، وعلى رئيس المحكمة الفصل في التظلم خلال مدة لا تجاوز 48 ساعة من تاريخ تقديمه، وفي حال رفض التظلم يجب أن يكون القرار مسببا كذلك. إضافة كذلك، الأخ المقرر معاي رئيس اللجنة أو مقرر اللجنة: ويجب عرض المتهم على رئيس المحكمة قبل انتهاء مدة حبسه للنظر في تجديد أمر الحبس، ويأمر رئيس المحكمة بتجديد الحبس متى توفرت الأسباب المبررة لذلك، ويحدد أمر الحبس مدة على أن لا تزيد على أسبوع واحد في كل مرة. يعني الإخوان تركوا المدة تجديد مستمرة في كل مرة فيها تجديد الحبس، ولا يجوز إبقاء المتهم محبوس وفقا لهذه المادة بأي حال من الأحوال مدة تزيد عن 4 أسابيع. يعني الوقت النهائي 4 أسابيع لا نتركها مطلقة من تاريخ القبض عليه، ولا يصدر أمر تجديد حبس المتهم إلا بعد سماع أقواله بحضور المحامي. أنا أتمنى كذلك إعطاء دور واضح للمحامي في حضور هذه الجلسات. المادة 70 كذلك: إذا اقتضت مصلحة التحقيق استمرار حبس المتهم أكثر من 4 أسابيع المشار إليها في المادة السابقة، يجب على المحقق تقديم طلب بذلك إلى رئيس الدائرة المختصة بنظر في الموضوع، ولرئيس الدائرة إصدار قرار باستمرار حبس المتهم لمرة واحدة وليست لمرتين أو المستمرة كما هو في قرار قانون اللجنة، باستمرار حبس المتهم لمرة واحدة لا تزيد عن أسبوعين، ولا يصدر أمر الحبس وفقا لهذه المادة إلا بعد سماع أقوال المتهم بحضور محاميه وبعد الاطلاع على كافة أوراق التحقيق. هناك كذلك إضافة الأخ الرئيس، إضافة مادة جديدة تحمل رقم 215: إذا كان المتهم محبوسا على ذمة التحقيق أو القضية وصدر حكم نهائي ببراءته، جاز له مقاضاة وزارة العدل أو الداخلية بطلب التعويض عن الأضرار المادية والمعنوية التي أصابته بسبب الحبس. لا يعقل الأخ الرئيس أن يتم اعتقال أي مواطن وبعد ذلك مثل ما حدث مع المواطن نهار الهاجري، وبعد اعتقاله يقولون له أنت بريء توكل على الله. يجب أن تكون هناك، حتى الهدف من هذه المادة، من إدراج هذه المادة، حتى لا تتعسف الداخلية وتكون إجراءاتها مبنية على وقائع. شكرا الأخ الرئيس.
شكرا دكتور خالد. تفضل الأخ المقرر. شكرا للأخ الرئيس، وشكرا للنائب الفاضل خالد شخير على ما تفضل فيه. بلا شك أن المقترحات مقترحات جوهرية ومهمة، وفي صميم المقترحات المقدمة من الأعضاء وتقرير اللجنة. أنا أفضل أن نناقش هذا الموضوع في المداولة الثانية لما نمسك مادة مادة، لأنه هو تغيير كبير في نص المواد المقدمة. لكن ألفت نظر الأخ الكريم النائب إلى أن المدد الزمنية ليش مو أسبوع، ليش يعني 10 أيام مو أسبوع انحطت، لأن أحيانا في التطبيق العملي رأينا أن انتقال الملف إلى قاضي التجديد يأخذ وقت أكثر، وبالتالي إذا أنت بتعرضه بعد بأسبوع على ما تروح فقط إلى القاضي وترجع مرة ثانية كتطبيق عملي، وهذا جزء من النقاش مع الأجهزة المعنية. ولذلك وضع فترة 10 أيام مراعاة للجانب العملي ومراعاة لمصلحة التحقيق. فإحنا مع عملية التغليص مع الضمانات، لكن المدد الزمنية روعي فيها هذا الاعتبار مع التقدير لما تقدم. وإن شاء الله تفصيلا ستنظر سواء يعني في مجلسكم الموقر أو من خلال اللجنة، ننظر في هذه التعديلات وننتهي إلى يعني ما يحقق المصلحة العامة. شكرا. شكرا أخي الرئيس. شكرا الأخ المقرر. الدكتور خالد شخير تفضل. أنا ما أتكلم الأخ الرئيس عن قضية، أنا أشيد في قرار اللجنة تقليص مدة الحبس الاحتياطي من يوم إلى 4 أيام في المخفر، ومن 10 أيام إلى 21 يوم. أنا أتكلم عن عدم تحديد مدة واضحة يتم الاكتفاء بها في الحبس الاحتياطي. أنا الآن مقدم طلب إن شاء الله راح يتم توقيعه مع بعض الزملاء ونرفع لكم في المجلس إن شاء الله. شكرا جزيلا.